النفس قام يصير صعب علي والله، باع الثخن اللي صار. شو بابا؟ تعال تعال. هلا والله بكم بقناتنا، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بالف خير. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وتحدي جديد، راح اتحدى علي. الله عليك سرى قللي بيهن، الله يخليك. اليوم تحدتني سرى البس 40 تيشيرت ونطلع بيها للمول، وراح نروح بيها نفتر بالمول امام الناس والاعداء. الله يستر. اعطونا تيشيرتات. اعطونا اياها. تدرون انتم حتى خابرت اصدقائي قلت لهم لموا لي التيشيرتات اللي عندكم. لان علي عنده يمكن بس بال10 تيشيرتات صيفية يجي. فلنبدا. يلا واحد. مساعدة. هذا الاول. انت شنو الصغير عليك الطيل مريم؟ هسه ويا اللابسه اثنين وهذا ثلاثة، زين؟ هو والله قام هذا ما يلبس. قاعد تريد تنتقم من عندي. تتذكر من لبستني 100 شال؟ اي صدق، اكو فيديو الصراحة اخلي لكم اياه، السرة مرة لبستها كم شال؟ 100 شال يمكن. لا 50 شال يمكن لبست وطلعت للشارع. اكثر، شنو راسي؟ قول تعال. خليت الاعداء يشمتون بي اللي هو دا يصور. ما شاء الله سمنان، خوش جاي تاكل. تدري ايش صار؟ بس اصبر خليني بس ابي اتكلم، بدك تنتقمين مني من الصار؟ ضد الرصاص. ضد الرصاص. شلون راح اطلع للشارع امام العالم؟ شلون؟ امام العالم. امام الناس. هسه اخذك افرفرك بالمول وونسك. هذا جواري، هذا مو بدي. الحمد لله والشكر ما لقحت، ردت القح قبل التصوير، بس بعد التصوير راح اروح القح ان شاء الله. اقول لك انت البارحة مو سالتني على الجيم بيش الاشتراك؟ هاي انت سالتني على الجيم طلعت لك عضلات، لو تروح الشارك ايش يصير؟ والله النفس قام يصير صعب علي والله، باع الثخن اللي صار. شو بابا؟ خوش بطيخه. تحس انه ضربك؟ لا بس لا واحد ما يصير به سكينة واحد يجرب. والله جيب السكينة. ها شنو هاي؟ هذا البدي مو مالتي. هذا البدي هذا مين؟ مال مين؟ مو مالتي عمي، ترى عريض علي، هو هذا يصير موديل عريض. لا هي شو تقول؟ مو مالتي عريض علي. مو مالتي عريض علي، اعطيت اياه. ابو الدلعه هذا. بس اطلع اخذ نفس. ايه وصلت بريحه الغالي. هذا التيشيرت مال منو؟ ما ادري وين شايفه. هذا التيشيرت امير، ريحته الخايسة فيها. ترى اروح للمول اقول لهم لا تبيعون هدوم، انا ابيع لكم، شو تريد يا هو؟ اختار ومقدرات. لا بعد ما اقدر، ما بعد ما خلصن نبغى بس 10. ايش قلت؟ بس 10 بقى. هاي شنو هاي؟ صدق لما هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ عدلوا لي اياها. هسه شنو جاهز؟ جاهز هسه، يلا خلينا نطلع. 3 4 ما قدرت البسهن، بس هسه صار العدد فوق ال 30 تيشيرت تقريبا. راح البس فوقهن القمصه لان برا باردة كلش باردة. يعني انت لبس مستحيل يبرد. صوبه هسه انت صدق، بس هذني راح يبردن، بس هذني. لا ما شاء الله خوش جت وكلي سمنان. ما شاء الله. ايه باردة والله باردة. اوه ايدي. ما زال لهم راح تصير. روح ما يباقي له، روح ما يباقي له. طبعا هسه بعد ما لبس 45 ما ادري 200 تيشيرت، يعني من يوم اختنقت. يعني انت لابس 40 تيشيرت ما ادري ايش تريد يعني، شو يصير بيك؟ كرشك بي كرش. هسه هي الدنيا باردة بس ليش دارك من فوق انا ما ادري. لا انت لابس بطانيه ام النمر، هاي مكتوب عليها احبك. غير يجي صار ساعتين انتظره. هلا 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 هلا. قامت توجعني. هلا. وباع المطر برا. شنو العالم انت شو شاك؟ اسمعك بس ظلمه، المشكلة ما يبين بالتصوير، كله يباع ايش فيه هذا يمشي صفح. عمي الميرة. علي هاي حلوة تمام. اي البس منها بعد قدر. بس تودياتي هواي بس احلى. شنو ايش قعدت؟ والله ضل نفسي. يا هن 40 تيشيرت ما ادري 30 ما ادري 50. عضلاتك ايش فيها؟ بطني دا توجعني بطني. شنو اسهال شنو؟ انتم ملاحظين من دا يفوتون يم ناس ينهزمون عبالهم عصبي عضلات، عبالهم عضلات. لا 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 لا. شنو رايكم اخذ تيشيرتات من هنا؟ زين فوق ذن اللي لابسهن زين؟ هسه تبدا تشيل 5 5 سمع عبالهم ماكو، هسه تبدا تطبق 5 5. شفتي سوى؟ عبالك يحسب الفلوس يحط صبعه بحلقة. هسه علي من هنا. اي قولي لهم، قول لهم like، قول لهم subscribe شو اسمه؟ عافية. اذا هاي شنو المحبس هذا الحلو؟ ارد ابوسه. wow شنو هذا التفاح. تفاحة؟ لك هو انت جنب تفاح. شنو حطير شنو؟ عمي باع الابداع، باع الظهر. اي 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 لا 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 عمي ابداع ابداع. واي اوبا دير بالك لا يطق بدي، دير بالك لا يطق بدي. وين؟ تعال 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 وين؟ وين يا بيت؟ طابقين بعد ننزل الطابق جوا وتروح للماركت تتسوق لنا وتجي. تعال وراي تعال، ما عليك ما عليك، انا ادلعك. تعال انا ادلعك تعال. تفضل انزل تفضل. هذا باع عليه رجال. تفضل. تعال حياتي تعال. تعال حياتي روح اتعارك وياه، العدل مشيتك وياي بس عندك عضلات. حياتي بترك معناها روحي. يا عافية يا عافية. شنو بالمطر؟ قمر طالع قمر. المطر اتمنى هسه ارجع للعراق. هي كلها تباوع يقولون ايش في هذا ذي يمشي صفح يمنى يسرى كأنه رجل آلي. يلا للاسواق للاسواق للبيم للماركت. تجي للبيم لازم تجي للاقلام. يا يابا اريدك نام مال المدرسة. انت مو بالمدرسة. اخذها شوية. تمام. يا انت تروحين تحاسب؟ لا انت تروح تحاسب. انا انت تروح تحاسب، انت هاي عضلاتك. التحدي مو انه العالم يشوفه، لا هو حتى حركته تتغير. اي اي. لا هيك عضلات ثانية بحياتي ما شفت. تعالي. لان ما يشتروا لي اقلام مال المدرسات. زين بس مو بالمدرسة، شو تسوون بالاقلام؟ هسه انا مو اشتريت ورديات مال قلم، هسه هذيك مال قلم ما اشتريتها. ليش ما اشتريتيها؟ هذيك مال قلم. مال قلب؟ لا مال قلب اشتريتيها؟ موجودة هناك هذيك بالعلاقة. هسه راح نشوفها، مش خلينا نشوفها. يلا قولي لهم سووا subscribe. subscribe. اشتراك. اشتراك. وطونا like. وطونا like. شكرا، اعطيهم بوسه. ليش مش خلصان؟ انا ما اسويها. متى من الحال؟ يا شباب شفتي شلون بلطف يقول لها؟ بلطف يقول لها شكرا شكرا. يلا هسه وين؟ ركض للبيت. شنو ها؟ الحمد لله على السلامة. طبعا تنقعنا واقول لكم الجو الشارع برا زحمة. المطر عمي يا ربي، احنا المطر نزل العراق هم اولى بيه. مول فررتك، سوبر ماركتات دخلتك. اقعد نسولف، اقعد نسولف. نزل هاي ايدي، والله ايدي حتروح وياك، ايدي حتروح. يلا كم انزع هسه، انت انزع وحدك. لا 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 صعبة. جرب يلا عم انت قدها، شجعوه شجعوه. إيه. ها شك. الحمد لله والشكر، شغله واحدة ما سويتها ما لقحت، كان ايدي هسه انشلت. لك عين شلفه هاي. لك عين شلفه. طبعا خطيه علي كلش تعب على هذا الفيديو، حطوا له like واشتراك. اذا وصل هذا الفيديو اكبر عدد من اللايكات تمينا اسوي بيه تحدي فظيع، البس 20 بنطلون. خالي كلن كان لابسهن، كلن كان لابسهن. تخيلوا تخيلوا. حرامات ما قسنا وزنه من لبسه ايش قصر. اي والله هم صح. الفيديو مال العشر اطفال سويناه ونزلناه قبل هذا الفيديو، اللي ما راح شافه خليه يروح يشوفه، وحطوا like على هذا الاشتراك، حطوا like على هذا الفيديو، وشكرا جزيلا لكم. سرى سويت فيها هذا التحدي لان هي انا تحديتها قبل فتره، لبست 50 فظيعة من الشالات. لبست 50 شال، راح تشوفوه بنهاية الفيديو. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، نشوفكم بفيديو جديد، لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. bye bye. bye bye.